شوفوا هاي صدور الدجاج، خل اشوفكم شلون واحد ينظفها او شلون يعني اني انظفها. يعني افتحها هيجي بالنص، تمام، بعدين اقص هاي القطعة، اوخرها. مرات يكون هيجي تكتل مال دم بيها، اشيله. هاي شوفوا، هذا اغسله يعني او انظفه هيجي، اشيله، تمام. يصير عندكم القطعة كلش fresh وكلش نظيفة. هاي هذا ينشال، هذا هاي الشغلة اللي هنا اشيلها هيج، تمام. هسه اسويه كله وبعدين اشوفكم شلون احمسه. وهسه راح انزل القلوب واحمسهم الى ان ينشف المي مالتهم. شوفوا هسه شقد طلع مي من عندهم. هسه انا راح اظل هيك احمس بيهم الى ان ينشف المي مالتهم، تمام. ورا ما نشف تقريبا كل المي راح انزل البصل وراح احمسه وياه. شوفوا بس يجي يذبل البصل راح اخلي كركم وكاري وشوية من البصرة وفلفل اسود وملح، واظل احمس بيه شوية يعني. وراح اضيف لهم شوية بابريكا وخلاص صارت جاهزة. لا تخلوها تستوي ازيد من هيك عشان تصير قوية. هيجي كلش تمام، كلش كافي. هذا البورق اللي سألتوني عليه نزلته بالفيديو وقلتوا لي من وين وشنو اسمه. اسمه mini spring rolls، ويكون هو محشي خضار يعني. شوفوا هيجي يجون صغار، okay، تقلوهم تقدرون او تخلوهم بال air fryer او بالفرن، بس انا دائما اقليهم الصراحة. بس شوفوا لي هذا المنظر، شنو رأيكم؟ طبعا سويت الغداء كلش كلش بسرعة وهذا طلع وياي النتيجة. هذا ال sweet chili كلش طيب ويا هاي البورقات وهاي الكاتشب. شوفوا لي منظر القلوب شلون طلع يجنن ويستاهل بعد story. لا تقولوا لي ما يستاهل لأن المنظر خيال. وهسه قولوا لي شنو تختارون انتم من هاي الصينية، شنو اطيب شي بيها بالنسبة لكم؟